السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. هذا قاي محمد، هذا باقي له الكادر هنايا غتشوفوني. غادي يمشي هنا الكادر داير كامل بحال هكا ويهبط حتى لتحت. غتكون عنده الطبله ديال الحليب. هذا فيه متر و10 على متر و10. الدجاج غليظ وكلشي الديكور ديال الولاد. باقي كنتيني فيه. هذا الشجر كيجي هنايا الشجر. المهم باقا فيه شي سيمانه ديال الخدمه بحال هكاك. راه داير فيه حتى الحوت ديالو، ها هو الحوت ديالو. المهم شي حاجه كلاس وشي حاجه كبيره قيمه. ها الحوت ديالو. هذا ليك نتايا بهذاك الثمن ان شاء الله.